القلب شاجر على ابن امه وداوي، القلب شاجر على ابن امي وداوي، تضعضع وانهدم صبري وداوي، لا مجروح حتى اقعد وداوي، ولا غايب واقول تعود لي. للراحل الخالد عبد الأمير الفتلاوي. نحن نذهب ونعود، فذائقتي كالجنازة، كلما تجوب أرجاءها تعود لتدفن قرب علي كي تذوق السلام في وادي السلام، وها قد عادت كي تستتر بين حسينيات الشاعر النجفي الرائع عدنان البدران. استقبلوه محفوفا بالصلاة على محمد وآل محمد. نبتدئ إلى صاحب المصيبة، إلى الإمام موسى بن جعفر عليه السلام. أخوان صوتكم شوي أخوتي. خذوا 20 منا ونيف، خذوا 20 منا ونيف، وهو خلد واهتز ملك هارون وهو. الله يحفظكم. خذوا 20 منا ونيف، وهو خلد واهتز عرش هارون وهو. بدعاء السجن، بدعاء السجن جنة عدن وهو، لذلك غدت جنة الكاظمية. الله يحفظكم، الله يحفظكم. زينب عليها السلام بحطام الطف، بحطام الطف اخوتي شعتبرهم. الله حسن يحفظك الله. بحطام الطف اخوتي شعتبرهم، او يا وقت العتب والم شعتبرهم. اخوته احياء موته. الله يسلمك، الله يسلمكم. بحطام الطف اخوتي شعتبرهم، او يا وقت العتب والم. اخوته احياء موته شعتبرهم، اليسر خلى السؤال يدور بيه. تخاطب يزيد تقول له اخوتي احياء، اخوتي احياء لا تفخر، يهدون جدمي وبس حشمهم يهدون. الله يسلمكم. اخوتي احياء لا تفخر، يهدون جدمي وبس حشمهم يهدون. الملائك، الملائك لون ما وقفوا يهدون، يهدون جفيلك خسف بيك الوطي. جدي زينب تقول عليه السلام، تقول جد الذي بميلاده باد ايوان كسرى وقلبي من زغري بديوان. جد الذي بميلاده بديوان كسرى وقلبي من زغري بديوان. وقفت وقفة علي بخيبر، وقفت وقفة علي بخيبر بديوان أمية وشلعت بيبان أمية. انشتل ونها، انشتل ونها ودمعها يمشتلها نزل. انشتل ونها ودمعها يمشتلها نزل، والفيض تلها يمشتلها. لو ان ما عنا تنزل، لو ان ما عنا تنزل، يمشتلها ويفيل جسم خيها الزال في. زينب عليها السلام. تقول دليلي موش بس اللدغ، دليلي موش بس اللدغ، صل بعل ابوي الاوشكه وينهون. دليلي موش بس اللدغ، صل بعل ابوي الاوشكه وينهون. صلب التقدم مهر اخوها اش كثر صلبه. الله يسلمك. دليل موش بس اللدغ، صل بعل ابوي الاوشكه وينهون. التقدم مهر اخوها اش كثر صلبه، الصلابه وبعض والنحربوا بيه. تقول ونين الفاجده زينب عليه السلام، ونين الفاجده اش ما تون ون زيف وياي وابكي من الكبد وانزف. ونين الفاجده اش ما تون ون زيف وياي وابكي من الكبد وانزف. انا الهلهلت لابن الحسن، انا الهلهلت للعريس وانزف ولا بينت كسرة قلبي. رماح احنا، زينب تقول رماح احنا انتصبنا وشرعينا، رماح احنا انتصبنا وشرعينا، وين بالكلايف وشرعينا. صدق تنباع عينه، صدق تنباع عينه وشرعينا، ويرد يحدث ضعن عباس بيه. خالد رماح احنا، رماح احنا انتصبنا وشرعينا، وين بالكلايف صدق تنباع عينه، ويرد يحدث ضعن عباس بيه. اصعب من لهيب الحرب واخطر الدرب، واذكر ايام المضن. اخ طاح، اخ طاح ومرد للكبد، واخطر دليل واخ قضى على الضال بيه. اش اجل من الشهاده. هذا البيت كتب في ضريح الحسين عليه السلام، الله يحفظكم. اش اجل من الشهاده، اش الذ شمر يمن حز نحرك الطغيان. ما بين الذبح والدفين، ما بين الذبح والدفين، الحوافر زاحتك يا ابن الزكي.